النظام المخزني تشوكا، ماشي سطول من الكوامن و les semi-remorques والات الحصاد حاطين المنيعه اللي عندها. لو كان تشوف الشركة الجزائرية للاشغال العموميه، la SNTP، ال matériel اللي عندها مخك يحبس. عندنا دراهم، احنا مرفهين، لاباس علينا، وش بيك؟ شعب المرفه، عندنا دراهم، عندنا بلاد، عندنا زراعه، عندنا كلش. هم يكذبوا. لا تدور الريح ويدور الحال، انا rebelle وانت تبلعك la poubelle. يا ربي السلامة، اللي شاف شي حاجة يقول الله يستر والله يستر العقايب، والدنيا ما تعرف، اليوم ليك وغدوة عليك. شوفوا، هذا غير شاب صغير ومهلوس او عطيناه المهلوسات، ما نقولوش مخابرات ولا لا، كان مخابرات تجي عليه normal، يشوف كي يدير يموه ولا يشوف يجمع اكبر اغبياء اللي تيقول لها الهضرة اللي راه يقول فيها. المقارنة الجزائر بالمغرب، يعني الزبل يقارن بالزبل، ولادها مهجرين في زوج، معتقلين، دعارة، مخدرات، الأمية، الجهل. باش راك تقارن السي محمد؟ شكون هذا اللي غير منك؟ بالعكس، يبكوا عليك، يبكوا على البلاد اللي راك فيها واللي راك تموه وما تقولش الحقيقة. سكوت، لا ما تعرفش الحقيقة، تعرف تعرف، سكوت، بصح سكوت، من الأحسن سكوت. لا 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 يا لا لا، الموحي يعيط للاستقلال، البلاد بلاد ويعيش حياته فيها يتسال. ظاهرة الناس غير منا، قال لك والكاميونات تاعش كاميونات هذا. الدولة اللي تحترم نفسها، يجي مواطن يهضر يقول لك الصفوف تاع الكاميونات، الذكاء الاصطناعي. انت مريض، انت راه في وجهك باينة بعد المثلية، هالطريقة اللي تهضر فيها، حاشا المثليين. انت الحبوب، قلت لك راك متناول الحبوب، العبودية راها مشيت لك في الدم. هضر على المعتقلين، يعني دولة كيفاش واحد من ولادها يقول لها راك غالطين، راكو غالطين في هذا نظام الحكم، وانتم شفتوا الولد يقول لبواه راك غلط يا الوالد، يمشي يديه للحبس ولا يطرده من الدار. يا لا لا يا لا لا، تدور الريح ويدور الحال، انا rebelle وانت تبلعك la poubelle. هذاك الا هو ما اعتبرش روحه باللي بواه، هو عارفه باللي مع امراة اخرى او من هذا او ماشي هذا الشيء كاع، ما عندهاش الحنان كيما الحكام تاوعنا، ما يعرفش واش معنى الاخر. يقول له انتم شفتوا جماعه، الله يرحم لكم الوالدين، عسكري يفهم؟ هذا هو السؤال اللي نطرحه لكم، وحتى العسكر لكم هذا السؤال: كاين عسكري يفهم، يقدر يخطط وينظم دولة بالثانوية نتاعها والجامعة؟ من المستحيل في العالم كيما راه. العسكري عنده ينفذ ثم يسأل، exécution après réclamation، هكذا يقولها ب l'anglais، يعني حتى مجال التفكير ما يعطوهلاش. كيفاش انت يا دولة يحكم فيك عسكري ماشي تمجد وتمدح فيها؟ دولة ديكتاتورية خويا، راها باينة، الجوع، الأمية. وين هادو اللي راهم يحكموا كيما في الجزائر مثلا، السن تاعهم لا يسمح لهم باش يخدموا. هذا كان نشوف انا مثلا شنقريحة، شوف الوجه تاعه كبر، ولا يشفني انا، اي واحد فات السن تاعه ومازال خدام يشفني، مانيش نسب فيه ولا. وهذوك ال grades، هذوك ال grades ولا ما كيش يجدبوا باباهم، les galons اللي دايرهم تا فوق كتافك، يعني كل grade من ال caporal. يا لا لا يا لا لا، الموحي يعيط للاستقلال، البلاد بلاد ويعيش حياته. باش تطلع الدرجة اللي موراها caporal-chef، وقيله شحال من sixième تديه، شحال تبقى غير ترودوبلي، يعني حياتك كاع الا وصلت ولا وصلت caporal adjudant-chef وتخرج تقاعد. تاع هادشي دايرة كيفاش كنت تخليهم يرقدوا في الليل وتمشي الجنود يسرقوهم يعلقوهم لك؟ يعني والله لا سؤال، كي درت وصلت لهذوك الدرجات؟ دخلت بلا licence، نعرف بلي ماشي قاري، باين عليك بلي ماشي قاري، لان ما تعرفش تكون جملة مفيده. هو خويا انت لك داير الفيديو، هضر على هادي، انتقد، تقول لهم يا جماعة راه كنتم تمشوا غير بالدواء، روحوا تريحوا، روحوا ديروا التقاعد، خلوا الشعب تاعكم راه مرمد ما لقى ما ياكل. برك انا من الاوهام هذه، حنا نديروا مشاريع والمحافل الدوليه، واش دانا حنا المحافل الدولانيه؟ هذا شوفوا، الشعب يشوف الحاجة الملموسه. ينوض الصباح يروح لل marché يلقى كل شيء. هذه مازال يديروا ليها غنية، يروح لل marché يلقى كل شيء. شوف الشاب خالد نقولها ليا، الشهرية تكفيه. ايش غادي يقولك؟ العيش الكريم، ما يخاف لا بوليسي لا كاين رشوة. هذه هي الحياة. انت قاعد تجيب لي المحافل الدولية ودافعنا على فلسطين، انت مالك ومال فلسطين؟ فلسطين عندها رجال يقوموا بها، انت قوم غير الشعب نتاعك، بركة من الشعارات وتكذبوا. فيها يتسال. قالوا يا لا لا للدور الريح ويدور الحال انا. إيه normal، الشعب استعمرونا. ما نهضرش على قريش، غير موراها هذيك يقول لك فتوحات، غير الاتراك 300 سنه، ولد عمي 300 سنة هما في الاغتصاب، يعني الدم نتاعنا ولينا قابلين وعاود نقزوه. هما اللي باعونا لفرنسا، وفرنسا ثاني 130 عام، وعاود من 62 قال لك سقلينا. لا خوتي لا لا، فرنسا غيرت التكتيك، بدلوا، داروا ولادهم هذوك اللي من 62 هما يحكموا لحد الان، هم يخدموا لها مصالحها، داروها ولاية من ولايات فرنسا. إيه علاش نكذبوا على بعضنا بعض؟